حسيت انكم في فزع. هيا في القهوة هناك، قرب يأذن. كم الساعة؟ ابغاك تساعدوني على لا كريمة يا اخوي، والله العظيم انا عرفت انها عبد الكريم. خلاص تكفى. لا بحرج عليها انا. لا اذا شغل حرج عليها عند مين؟ لا بشتري ولا حد بيشتري. لا ما اقدر يا عيال، انا اليوم قادح. اليوم ترى ابو عاطف ما موجود. ها؟ لا يا رجال وين كريمة؟ وين تحط لي هاشتاج؟ تحط لي لا هاشتاج ولا يا رجال فكني فكني. وين هاشتاج الموضوع؟ فكني. بعدين اسمها كريمة ما هي الكريمة كذا. لا عبد الكريم هذا. لا فكني يمكن ما يستاهل. يستاهل عبد الكريم، انا اشتغلت فيه. عبد الكريم ايش يسويها؟ ما هو موجود ما يقدر مسكين، خلاص طلع. لا انت لا سوا شين. بعدين ترى توقيتك مرة يعني تجي قبل المغرب. لا تقوم يا انك خليك معي ولا توكل على الله، ما كذا تكسر مجاديف. لا يا حبيبي ما كسر مجاديف يا اخي، ما تبغاه مين عاجبك تبي تسويها انت تفضل، لكن لا تقولي لا. okay اسوي لحالي خلاص. امسك اتكلم جد ترى والله تسوي. شو السالفة يا لانه انت ما يقدر عبد الله، والله ما يقدر. امسك روح. اعرف عبد الله ما يقدر. روح شو اسوي؟ ها؟ شو اسوي؟ روح حلق. قرب يأذن. علق الناقة، تعلق الناقة عليها. ايه تعلق. اي والله. شباب ايه ساعة استجابة يا شباب. ايه سجيله مخلد سوي يا علق الناقة رجع السرج. والله ما ادري ما مخلد ما انت حطيتها امس؟ سويتها بشني. ها؟ ما انت حطيتها امس؟ ها؟ الساعة وين راحت؟ عبد الله عبد الله يا رجال انت حط صادق انت. عبد الله هات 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 هات. خويك يا تكون عويله له يا تكشف له. okay؟ ما كسر تعجبني خلاص. okay خلاص okay. يا اخي شغل ان شاء الله تكفى. يلا انا بسويها خلاص. يلا انا بسويها. يلا انا بسويها اذا تعزني انا بسويها. ان شاء الله. يا رجال انت بس انا بسويها تكفى خلاص. اي ناقة ناقة. طيب خليني امسكها. بظبط الشركة وزنيه. انا هذا بظبط يا رجال عطني شغلتي هذه. مخلد لا ترى اسوي لك سبلك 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 لا سبلك سبلك ما توصل سبلك. بالله حتى راجح شغلتي اعطني اياها. والله انكم مهبل. حلمي واي والله مخد معليش يا حلوي يا حلوي مخد يعني يا ناس يا حلوي يا حلوي. كذا بالغت يا عبد الله. ما بالغت. لا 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 خلاص okay ما ادري وين هنا مرة. okay عبد الله هذا ما يعتبر حتى مقلب ترى على فكرة. والله ما مقلب شيء. هذا فوق، هذا مو هو over، هذا فوق ال over مرتين. okay ابن معيض. يا اخي ابن معيض يعجبني في حالات. تعال انشد انشد يطرق. يعتزل شيء ما يعنيه، يعتزل. تعالي شيء يعنيه. شو تسمى؟ كيف نادي الناقة؟ نادها؟ يا البيضة، يا البيضة الحليبيه. لا ادري عنك، ادري عنك شنو تناديها. نادي تعرف تناديها ما تعرفها خله. okay قليل مكحله. العاب مشمله، شوف مشمله، شوف مشمله. شو تسوي؟ علمني. ما انا مساعدك والله مساعدك. okay ناديت قبل شوي كنت اظنك بتساعد لكن للاسف والله مساعدك. انا كنت اظنك عون وصرت فرعون. خشمك بس والله توقعت فيها هاشتاج. لا والله لا والله ما اشتاق. هاشتاج عشان لا والله ما لعل الله يرزق ان شاء الله خوينا منها ان شاء الله. الحين خلاص بنعرضها نسوي عليها مزاد، اذا الادارة وافقت بسوي عليها اقوى مزاد. من نزود عليها؟ ها؟ سويت عليها الناس اللي برا اللي يسترزقون من برا. نفتح اي ليه ما نفتح تليفونات؟ زي السنة اللي فاتت ترى فتحوا تليفونات وزودوا عليها وباع. غرم البيش السنة اللي فاتت باع يمكن 100 والله. اي والله لا الله يرزق خوينا هذا. الله يرزقه والله يستاهل. والله يستاهل ابو كرم. يا جيله اليف شوف شايف؟ هذا اول ما جاني انا. ليه؟ وجهي اليف بس انت تصدق. والله ينقفك. يلا شو تسوي؟ علمنا عشان اساعدك. نروح لها؟ okay في اي شيء غير الانشاد انا اساعدك فيه. ابو عاطف. ابو عاطف. ابو عاطف. ابو عاطف. يلا انا بدل ابو عاطف يلا مشينا. انت بدل ابو عاطف؟ يلا مشينا. يلا روح حلب الناقة. يا اخي مشينا والله ابى اساعدك بس انت ماشي. والله ترى تعبطك، كنت تعبطك. يلا ترى احتمال تجينا. جد. يلا بسرعة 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 يلا انت قاعد توفن يلا. يلا قاعد تتاخر. ابعد عن عيالها بس. ابو عاطف. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شوف. بسم الله. قل بسم الله مخرج. بسم الله الرحمن الرحيم. انا معك في شر ولا في قداء، انا معك في شر ولا في قداء، انا معك. هذا ايش عندها؟ معك لا طن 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 طن. عبد الله. ها.